قول والله أنا بأذكر وداع الجامعة، بس بذاكر وما باقي إلا امتحانين، وأودع عرض الجامعة وأصدقائها، سنين مرت كأنها ظرف شهرين، مقفي ولدموعي أثر من ورايه، بالدرب لي عين وعلى الجامعة عين، والطير سرب الذكريات بسمايه، لقيت في أيام يزين والشين، من هو وقف ضدي ومن هو معايه، لي في شناص وعبري وضنك والعين وصور وبدية واخت سيمة العلاية، المصنعة سمايل صحار لعالين أصحاب كانوا أقرب من أقربايه، ضحكت جوني بابتسامة مهنين، بكيت وبكيت الجميع في بكايه، ما بين مبنى الأف ليه وما بين كلية الآداب أجمل حكاية، كنت أحزن أن مريت بالدرب يومين من دون شوف اللي عليها عباية، وسيعة أوسع من جسمها بثلثين من شان حشمتها تكون بحماية، لقلت أدق وتاليتها أتصلين ردت صلاتي غالية يا غلاية، مدينة وتحشم العرف والدين، ويزين من تجمع جمال وهداية، ولاجت رياح ومالت يسار ويمين تعلم الشيطان فن الغواية، الصدر كانه جوهرة بين قوسين والخصر لاش الخصر خله برايه، بالخد عين وداخل شفاها عين وبعيونها طريق ما له نهاية، قالت يا كامل زوجوني الأبوين وما أبرضيهم أورضي رضاية، وأنا بلا تفكير في هالخيارين لعيونهم أقبل وأقتل مناية، ورديت يا بنت النشامة ونعمين الله يسهل لك خطاك وخطايا، وراحت وأنا ساري ومدري على وين، هناك أدور للنهاية بداية، يا سنين ردي ما سرقتيها، يا سنين شعرك نادى يا سنيني كفاية كفاية كفاية، يا سلام صح الله لسانك صح بدنك، يا سلام عليك.